السلام عليكم، إن شاء الله يا ربي تكونوا كلكم بخير وأموركم كاملة ملاحة. الفيديو تاع اليوم كما قاعدين تشوفوا راني راح نشارك معكم فيه طريقة تحضير واحد الطمينة تجي طرية وبنينة وخفيفة تهبل. الطمينة دي يعني كي تعودوا تاكلوا فيها اون ديري تاكلوا في الشامية اللي هي حلوة الترك. راح نشارك معكم تانا دو موتيف لطريقة يعني تزيين الطمينة هدية. وللإشارة بك أخواتي أنا الطمينة دي درتها سخفة عليها يعني ما درتهاش بسبة المولد، أنا أصلا أني ما نحتفلش بالمولد خلاص. وبالنسبة يعني للأخوات اللي دخلوا عندي أول مرة قناتي وشافوا الفيديو هذا وعجبتهم الهوسات نتاعو، نطلب منكم بيان سور فضلا وليس أمرا تدعموني أخواتي باشتراككم، تخليوا لي جيم كومنتير، تبارطاجيو تانا لاغوسات مع حباباتكم، وبيان سور تفعلوا جرس الإشعارات بهكا يوصلكم كل فيديو جديد مني. وبالنسبة للأخوات المشتركات عندي نتوما تانا نطلب منكم تخليوا لي جيم تخليوا لي كومنتير وتبارطاجيو تانا لاغوسات مع حباباتكم. ونروحوا نشوفوا المقادير وكيفية التحضير تاع الطمينة هذه. في طاجين كيما هكا تاع طين حمصت 3 كيسان ونص تاع سميد رقيق، اذا ما عندكمش سميد رقيق بيان سور غربلوا السميد اللي عندكم وخدموا بسميد رقيق. شوفوا المره الاولى انا حطيت لا كونتيتي كامله تاع سميد، ومن بعديك نقصت محسوب النص تاعها بهكا يعني يتحمص لي سميد بالبيان، مش كيما نقولوا اللي لتحت يتحرق واللي من الفوق يقعدني. جست ما يبدا هكا بركه سميد يدي لون نحيه من الطاجين كيما قاعدين تشوفوا معايا، وجست ما تبدل بركه اللون تاع سميد نحيته وخليته يبرد على جهه. في ريسيبيون طلعت 250 غرام تاع مارغريني بيان سور ممكن تعوضوها بأي زبدة واحدة أخرى حيوانية، مع كاس تقريبا غير ربع كيما شفتوا معايا لا كونتيتي تاعو تاع السل. طلعتهم كيما هكا بالبيان في الباتور. بيان سور إلا كان ماكمش حابين ديروا الباتور ديروه بيديكم يعني. حتى هكا ولات لي هذه زبدة والعسل ولات لي كيما هكا على شكل كريمة يعني الزبدة خفيف تخلع. زدت عليها كاس تاع جلجلانية، صدقوني أخواتي جلجلانية دي المحمصة تعطي واحد البنة وش نقول لكم تهبل. كان عندي اللوز وكان عندي الجوز ما حبيتش يعني نستعملهم، الجلجلانية في الطمينة دي تمد واحد القو إدمان. حمصت هكا حاجة قليلة بركة حتى هي جوست هكا ما تبدل اللون تاعها ورحيتها في الميكسور. زدت دخلت الجلجلانية هذيا كيما هكا بالبيان مع الزبدة والعسل، ومن بعديك نحيت لي فوي تاع الباطور. وزدت حطيت كاس تاع شامية، ما عندكش أختي شامية عادي جدا ممكن يعني ما تحطيهاش. درتها دخلتها مليح كيما هكا بالمغرف الشامية هاذيك، ومن بعديكا بديت نزيد في السميد بالتدريج كيما هكا ونحكو مليح في الخليط هذاك اللي وجدت تاع الزبدة. لاستيوس تاع الطمينة هذيا لازم لازم دير تدخلوا يعني سميد كيما هكا بالبيان، تحكوه كيما هكا ما بين صوابعكم وما تحطوهوش ضربة واحدة يعني حتى. أخواتي أنني ما استعملتش الكمية كاملة، أنا من المرة الأولى يعني حبيت نحط سميد بزيادة خير من بعديكا يعني يجيني ناقص. دائما كيما يعني كي نعودوا نلموا في اي بات نزيدوا بالتدريج الماده الناشفه هذيك. ومن بعد كان زدت حطيت كاس تاع غوفرات بالجوفاني. صدقوني باللي الغوفرات يجي واحد البنه وش نقول لكم يعطيك واحد الهشاشه خفيفه تهبل الطمينه دي. بعد ما كملت دخلت الكميه تاع الزيت اللي عفوا تاع السميد اللي كفاتني يعني كما شفتوا معايا يعني كي بديت نكور هكا فيها بدات تتكور لي يعني زدت حطيت كاس تاع غوفرات. سي بون هاني قسمت لاباط تاعي تاع هادي تاع الطمينة على زوز. باه كيما قلت في بداية الفيديو حبيت نخرج منها دو موتيف يعني نشارك معاكم يعني طريقة تزيين تاع الطمينة. درت كيما هكا ديبول بالمغرف صغيرونة باه يجيوني هكا كل قد بعضها ماني هزيت بالمغرف وشكلتهم كيما هكا ديبول. حطيتهم في الحاشية تاع الصحن وبديت يعني هكا نضغط بالبوينت تاع المغرف هكا على على لابول نفسها باه نتحصل على شكل هدايا كيما قاعدين تشوفوا يعني الطريقة هي موضحة في الفيديو أكثر من اللي نهدر عليها يعني. كملتهم كاملين كيما هكا بالطريقة هذه ومن بعديك زدت عاودت حطيت شكلت يعني ديبول واحد أخرين دوكا تشوفوا يعني معايا الطريقة كيف ما. أنني حبيت هكا نقرب لكم الصورة أكثر يعني باه تفهموا معايا الطريقة تاع التشكيل تاع الموتيف هذايا الأول. فوالا نعدل كيما هكا مليح بالمغرف ونجبد ونديريه هكا بالحاشية تاع صوابعي. زدت حطيت كيما هكا كيما قلت ديبول واحد اخرين ونديريه في قلب هذوك اللي شكلتهم الاولين. بيان سور باه هكا نتحصل يعني على شكل الوردة هذيك تاع دوار الشمس ونديريه تجيني واحدة في قلب واحدة. نفس الطريقة بعد راني ندير بلابوينت تاع المغرف نرص هكا ونعدل بالحاشية تاع صوابعي نعدل لها لابوينت نتاعها يعني تاع لابول بالطريقة هذه. ومن بعديك أنا زدت حطيت أنا ديبول واحد أخرين بصحوا هو يكونوا شوية صغار الآخرين شكلتهم هكا شوية صغار.
دوكا تشوفوا يعني معايا الطريقة كيما. صدقوني باللي الطمينة هاديا أخواتي على قد ما نشكرها لكم يعني مانيش راح نكفي لها الحق تاعها في البنة. هاذوما هم الآخرين درتهم كيما قلت صغار وبنفس الطريقة وسي. نضغط هكا بالأبوان تاع المغرف ونعدل مليح في بصوابعي. ومع الآخر خلاه شكلت هكا une boule ودرت لها موتيف كيما هكا بالقفال تاع القرعة. يعني أخواتي تبدعوا نتوما في طريقة التزيين على حساب على حساب يعني الأفكار اللي عندكم. هزيتها بالاسباتول باه ما تفزدليش وحطيتها كيما هكا في النص، ومن بعديكا زينتها بحبات تاع لوز. فوالا هدايا اللي ماهوش مقشر، ومن بعديكا تاني حطيت لها مقشر كيما شفتوها معايا يعني في بداية الفيديو. هذا الموتيف الثاني. حطيت الكمية تاع الطمينة اللي بقات لي كيما هكا في الصحن، لسيتها بالبيان بالاسباتول، ومن بعديكا خديت الكوبات ودرت كيما هكا خطوط انديري علامة زائد وعلامة في بالطريقة هادية. ومن بعديكا بالسكينة بديت نحل كيما هكا في الحاشية تاع القرصة، حليت درت فيه في الحاد يعني كل هكا كل واحد كل ربع من الدويرة هادية من القرص هذا حليته على زوز. ومن بعديكا بديت نجبد كيما هكا في الحاشية تاعو، بانت حسب نديريه على شكل شمس. هناني مانيش مزربة الفيديو باه يعني تشوفوا الطريقة كيف ما. المهم نجبد دوكا الحواشي ونضغط هكا عليهم شوية بصوابعي. يعني طريقة التزيين هي تختلف وكل واحدة والابتكار نتاعها. ومن بعديكا جبت مغرف هكا صغيرونة تكون هكا شوية بوانتي حتى هي من قدام ما تكونش مدورة. عفوا. اعتذر عفوا. ودرت بها كيما شفتوا معايا هكا، رصيت بلاديك المغرف صغيرة جست ما تحبس لي للحد تاع البرج تاع الكعبة. من بعديكا زدت جبت مغرف واحدة أخرى كبيرة وكملت بها حتى الآخر. التزيين زينت هدية في الوسط كيما هكا بكعبات تاع بيستاش، ومن بعديكا حطيت كعبات تاع لوز بالطريقة هادية. يعني طريقة التزيين هذيا تاع الموتيف هادية ما نقولكمش عجبني على الآخر، يعني إن شاء الله حتى نتوما تكون يكون عجبكم. ومن بعديكا في هذاك الموتيف في الحاشية يعني تاع الموتيف هذا درت كعبات تاع جوز وكعبات تاع لوز هدايا المقشر. والنتيجة النهائية هاكم كيما قاعدين تشوفوا معايا، جات طمينة كيما زيها كيما القتح. وشو نقول لكم، ننصحكم من أعماق قلبي باه تجربوا الطمينة بالوصفة هذه يعني بالطريقة اللي درتها معاكم. جات فيها واحد القوية لكة خفيفة كيما قلت لكم وطرية تقعر. الكعبة تاع الجوز واللوز أنا اللي زينت بيهم الطمينة تاعي، دهنتهم بشوية تاع عسل جوست بركة باه نمدلهم هكا لا دوغور. وكيما قاعدين تشوفوا أخواتي الشكل تاع الطمينة جا تحفة حقيقة. يعني أنا عجبني شكل الآخر، إن شاء الله أنتم تانا يكون عجبكم والمذاق تاعها. صدقوني يعني باللي يكون ما تجربوش الطمينة بالطريقة اللي درتها أنا راح ترطيو عليكم ياسر. وشوفوا معايا يعني الطمينة هذيك اللي في الحاشية هكا اللي تبرية وماهوش ماهيش زبدة، والعسل اللي سايح من الكعبات تاع الجوز وتاع اللوز كيما قلت لي دهنتهم به. صدقوني يعني بلي اخواتي الطمينه هذه جات تهبل، جا فيها واحد القو روعه. هكا شفتي كي تاكلوها انديري تقعدوا غير تحبوا فمكم يقعد غير يدوموندي في القو هذاك. جات كيما قلت واحدة الطمينه طريه وبنينه تهبل. شوفوا معايا أنا يعني كي قاعده نقص فيها ما نكذبش عليكم ما حبيتش نفزد الشكل نتاعها. كي قاعده نقص فيها شوفوا زيما تتقطع هكا هك باينه بلي حاجه ملاحه يعني. إيه فوالا أخواتي هذا هو الفيديو اللي شاركته معكم اليوم. إن شاء الله يا رب يكون الاقتراح تاعنا لإعجابكم، عجبتكم لاغوسات هادية. وكالعادة إذا عجبتكم أخواتي لاغوسات تاع الطمينة هادية ما تبخلوش عليا بجام تخليو لي كومنتير تبارطاجيوها لاغوسات هادية مع حباباتكم. وبالنسبة للأخوات اللي ماهمش مشتركات عندي نجدد الطلب تاعي لكم تشتركوا في قناتي، تخليو لي جام، تخليو لي كومنتير، تفعلوا جرس الإشعارات باه يوصلكم كل فيديو جديد مني، تبارطاجيو لاغوسات مع حباباتكم. راح أكون ممتنة لكم أخواتي الكل ومشكورين على ذلك. وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا، وإلى الملتقى مع فيديو جديد ومحتوى جديد. ودمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.